فاطمتي الله يعمرها دار. التعاون الوطني ديال التطوير. خدمت معها، انسانه طيبه. بمؤسسة التعاون خدومة. الوطني. بنت الناس. 89، كانت تقريبا 36 عام عمل. تكوين اجتماعي وقانوني. اشتغلت كمندوبة إقليمية بعمل في مقاطعة الباب السلطان 2008 2011، ثم من 2014 2019 مندوبة إقليمية بالمدينة، ومن 2019 2022 مندوبة إقليمية بعمالة مقاطعة بنمسيك. خلال الاشتغال ديالي في عمالة مقاطعة بنمسيك كانت لي الشرف أنني نشتغل مع قال لك ما عرفتيش عليا. على رأسهم أنا صاحب الجلالة على عمالة مقاطعة. كاين شي واحد يعرض على مول الدار. لا والله ما عرض عليا واحد، جاي ملصق. من المجتمع المدني. والله ما عرفت. الشراكة أنا عارف اللي اللي كاين. كنعتبروها. لا، كنعرفوا صحابنا ونعرفوا خوتنا ونعرفوا التعاون ديالنا. الوطني أساسية لسياسة القرب والتدخل الفيديوهات المجالي. نمشي بحالها. كنعتبروها دعم اساسي. والله العظيم واحد هنا جواد ما حملش، غنبقى غنطلع عليه وغندير شي فضيحه. استفدنا كمؤسسة التعاون الوطني واستفدنا. الله يقول لك الدراري. تشاركنا تجارب ومكتسبات، حققنا مكتسبات بفضل الشراكة الفعالة والناجحه. أنا اليوم بمناسبة التكريم كنبغي نعبر على الامتنان ديالي لهذه الالتفاتة الكريمة اللي كتكرس ثقافة الاعتراف، لأن دوزنا مرحلة محطة كانت محطة مهمة وكانت محطة بلينا فيها البلاء الحسن، ولكن لقينا كذلك الدعم من طرف جميع الشركاء وخصوصا جمعية المجتمع المدني. كان نتوجه لهم من هذا المنبر بالشكر الجزيل. كما أنوه بالسيد إدريس خالد صاحب المبادرة، مندوب الإقليمي حاليا تاع التعاون الوطني بعمل مقاطعة بنمسيك، ومن خلاله السيد المنسق الجهوي للتعاون الوطني السيد واصل فالق. واصل الله يعمرها دار. بطبيعة الحال السيد مدير إنسان التعاون الوطني مشهور بالجنة. دائما بصفته إطار مؤسسة التعاون الوطني يشجع وكيحاول يحسن الظروف ديال الاشتغال الأطر العاملة تحت إمارته. اليوم أنا أتشرف بأن أكون ضمن لائحة المكرمين بتراب عمالة بنمسيك بمبادرة من المندوبية الإقليمية للتعاون الوطني والشراكة مع جمعية المجتمع المدني التي حظيت بالتعامل معها وبتعاونها وبالشراكة الفعالة التي كانت تربطنا. لا تفوتني الفرصة أن أتقدم بالتهاني للسيد مدير التعاون الوطني بمناسبة الذكرى 68 لتأسيس المؤسسة، وكذلك السيد هذا المدير الله يعمرها دار الرجال صراحة. التعاون الوطني بجهة الدار البيضاء السطات. غنخرجوا ما جاش في الوقت ديالو، كون جا في الوقت ديالو غتكون التعاون الوطني التكريم والتكريس والاعتراف ماشي هي اللي كيف كانت. التي بذلتها مجهودات جبارة. بمعية مختلف باقي الأطر وكذلك الشركاء بتراب عمالة مقاطعة بنمسيك. كانت.